السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك غادي ندوزو لدوزيامون، غادي نشوفو ليفي فوتو الكتريك. داكوغ، هاد ليكسبيريونس كان دارها اينشتاين في 1905 جو بونس 1905. الوغ شنو درنا في هاد ليكسبيريونس؟ تبع معايا مزيان الله يرضي عليك. كتلاحظ معايا هنا عندي جوج ديال لي بلاك. داكوغ، هادي واحد البلاك، نساو هادشي اللي على اليسار، شوفوا معايا هادي اللي على اليمين. دونك عندي واحد البلاك ا وعندي بلاك بي. دونك اشنو درنا؟ خدينا هاد البلاك ا ضربناها باش باشني. اشني راه عباره على واحد الفوتون، يعني ضربناها بلا لوميير. الوغ منين ضربنا هاد البلاك ا بلا لوميير، فلقينا بلي لي زيليكترون، سطر معايا على هادشي اللي غنقول، لي زيليكترون كينقزوا من هاد البلاك. داكوغ، دونك كيتاغاشاو. داكوغ، يعني لي زيليكترون كيتحيدوا من هاد البلاك هذا وكيخرجوا. الوغ هاد البلاك هادي مناش كتكون؟ مثلا الا كانت بلاك دو زنك، راه عندها واحد النوايو ياك، وفيها اشنو؟ فيها واحد كيدوروا على واحد لي زيليكترون. دونك هذه هي ليكسبيريونس. دونك لو فوتون انسيدون هنا سي اشنو. داكوغ، اشنو كيدير؟ كيضرب ليا واحد الالكترون، ها هو الالكترون اللي تضرب مثلا هو هذا. هذاك الالكترون شنو كيدير؟ كيابسوربي هاد لو فوتون انسيدون، وهاديك لينيرجي اللي كياخد من عند هذاك لو فوتون انسيدون كيحولها لواحد لينيرجي سينيتيك، هي باش كيتحرك الالكترون، اللي هي ان دومي ام في او كار. داكوغ، مفاهمين؟ دونك هادي سي او ايغال اشنو. اجيو معايا نشرح لكم واحد القضيه مهمه بزاف. دونك وبيان واحد لا رومارك. الوغ هاد او ايغال اشنو هي لينيرجي ديال لو فوتون انسيدون. فباش يوقع ليا واحد ليفي فوتو الكتريك، سيتادير الالكترون يتحرك. داكوغ، نضرب الالكترون نحركو، مفاهمين؟ يتحرك ليا بواحد لينيرجي سينيتيك اللي هي ان دومي ام في او كار. فخاص لينيرجي اللي غادي نعطيه تكون كبر من ديال الالكترون. داكوغ، تكون سوبيريور ا لينيرجي ديال الالكترون. داكوغ، دونك سي E supérieur à WT، وانا غادي نشرح لك شنو هي WT ونعطيك ليكسبرسيون ديالها. دونك هنايا اشنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا باللي الالكترون تحرك. داكوغ، سيتادير هنا لا فريكونس نو كتكون supérieur à la fréquence نو زيرو ديال الالكترون، سيتادير وقع لي واحد ليفي فوتو الكتريك. دونك انا غادي نقول باللي اشنو وقع هنا؟ كاين واحد ليفي فوتو الكتريك. دونك هذا افي فوتو الكتريك. باغ كونطخ سي او strictement inférieur à WT، فهنا كيعني باللي لا فريكونس نو زيرو سوبيريور ا نو. دونك هنا با ديفي، ما كيوقع والو. داكوغ، با ديفي، يعني واخا كضرب هذاك الالكترون ما كيوقع ليه والو، داك الالكترون كيبقى في بلاصتو كيدور. سي كلير؟ مفاهمين؟ اش تقولوا لي وشنا هي استاذ دبليو تي؟ واخا سؤال في محله. دونك دبليو تي، شوف معايا مزيان الله يرضي عليك. دبليو تي égal H nu S اللي كتساوي H C sur lambda S. هادي الوليدات راه هي لينيرجي نيسيسير pour arracher un seul électron. Donc هادي سي l'énergie nécessaire pour arracher un seul électron. اش تقولوا لي وشنا هي هاد نيو اس اللي كاتب لي هنا؟ وشنا هي لامدا اس؟ نيو اس هي لا فريكونس سوي، يعني اصغر فريكونس كنعطيها للالكترون باش كان اغاشي. اي لا ميم شوز بوغ لامدا.
لامدا سوي هي اصغر لونغور دون كنعطيها باش كتوقع باش كنأغاشي هذاك الالكترون. مفاهمين؟ الله يرضي عليكم حاولوا تفهموا لي هادشي. سي كلير؟ فوالا. اجيو معايا دابا ندوزو البوستولا داينشتاين، لان اينشتاين هو اللي دار هاد ليكسبيريونس. دونك فهاد البارتي بقات لي ليفي فوتو الكتريك و ليفي كونطون، وغادي ندخلو ليكواسيون شرودينغر. داكوغ؟ دونك دوزيامون غادي نشوفو البوستولا داينشتاين اللي دار في 1905، و ابخي غادي نعطيكم لا فيغور اكسبيريمونطال ديال هاد ليكسبيريونس هادي. شفنا راه كنديرو واحد السيركوي، داكوغ، هو باش سيركوي الكتريك باش كنخدمو. يلا دونك دوزيامون سير معايا عافاك. دوزيامون بوستولا داينشتاين. بوستولا هادي هي اللي كنخدع عليها اينشتاين بري نوبل. داكوغ؟ هنا راهم كانوا رونوها دي بري نوبل. كان خداها بلانك على او ايكال اش نو، اينشتاين خداها على هاد الانرجي هاد ليفي فوتو الكتريك، و شرودينغر خداها على ليكواسيون شرودينغر. دونك ليكواسيون لي بوستولا داينشتاين سي en 1905 دارت في 1905. الوغ نكتبو هاد البوستولا هادي باش تعرفوني عليه شويه نديطايي. دونك قال لك اسيدي بلي l'excès d'énergie porté par le photon est transformé en énergie cinétique de l'électron. D'accord? Et d'après la conservation d'énergie, on a donc c'est-à-dire la somme de l'énergie entrée, donc la somme de E initiale égale à la somme des énergies finales. D'accord? Donc je vais dire l'énergie initiale. Donc l'énergie initiale هي l'énergie E اللي كنعطي l'électron. L'énergie finale est l'énergie cinétique plus l'énergie nécessaire pour arracher l'électron. D'accord? Donc c'est ça E final. Donc je vais عندنا هنا ce qui implique que E égale l'énergie cinétique plus WT. Famille. Avec شحال هي E؟ هي H nu. D'accord? شحال هي EC؟ راه هي 1 demi M 1 demi MVE au carré. ليش شنو كتساوي لك عاوتاني؟ دونك غنجي معاك لهنا ولدي الله يرضي عليك. هاد الالكترون هذا اللي كينقص ليا من هاد البلاك هادي ها هي، وكيمشي بواحد لا فيتيس لوطخ بلاك. دونك هذاك الالكترون فاش كيديبلاصا لي ديبلاسمون ديال الالكترون شنو كيعطيني؟ لي ديبلاسمون دي شارج شنو كيعطيوني؟ كيعطيوني ان كورون الكتريك ياك. هذاك لو كورون الكتريك شنو غيعطيني؟ غيعطيني واحد لا ديفيرونس دو بوتونسييل ما بين هاد لي دو بلاك هادو.
يعني هذيك لينيرجي سينيتيك عطاتني واحد اشنو، عطاتني واحد لا ديفيرونس دو بوتونسيال غادي نسميها او، داكوغ، ما بين هاد لي دو بلاك، فاهمين؟ دونك هاد لا ديفيرونس دو بوتونسيال الا ضربتها في لا شارج او راه غتعطيني لينيرجي سينيتيك. سي كلير؟ سيتادير عندي اوتر اكسبرسيون ديال لينيرجي سينيتيك ان ان دومي ام في او كاري كتساوي او فوا او، لانه فاش ضربت انا هذيك البلاك بواحد لا لوميير تحرك ليا واحد ليليكترون، داكوغ، هذاك ليليكترون فاش تحرك عطاني ان كورون، اوتوماتيكمون غيعطيني واحد لا ديفيرونس دو بوتونسيال، هذيك لا ديفيرونس دو بوتونسيال فاش كنضربها في لا شارج او راه كنلقاها هي لينيرجي سينيتيك. مفهوم؟ يلا اجي معايا الله يرضي عليك نكملو. غادي نهبط هنايا، دونك اش ولي عندك هذه شنا هي او فوا او، داكوغ. يلا اي دبل تي شنا هي دبل تي ايغال اش نو اس ايغال شنو؟ ايغال اش سي سور لامدا اس. دونك هذه غتساوي لك اش سي سور لامدا هي اش مضروبه في سي سور لامدا، فاهمين؟ دونك غنسميو هاد لي زيكواسيون نحاول نرقمهم. دونك نسمي هادي فينا هي، دونك هادي غنسميها واحد، هادي غنسميها واحد، نسمي هادي جوج، هادي ثلاثة. دونك راه غادي معاكم بحال ديك الكور اللي صيفط لكم، واحد جوج ثلاثة أربعة. ألوغ اش يولي عندك؟ ميتون 2,3 écart dans 1, virgule, il vient donc شنو غيولي عندنا؟ اش ولي عندك؟ h nu égale h nu s plus e fois e، داكوغ. دونك نقدر غادي نقادها شويه نردها h c فاكتور donc c'est sur donc nu c'est sur lambda, donc نتبقى عندك 1 sur lambda moins 1 sur lambda s égale e fois e، d'accord. غالبا كيكون طالب منك تحسب هاد لو بوتونسيال هذا، فوالا. سي كلير؟ اليزي. دونك دابا غادي ندوزو ليتود ديال لي كا، سيتادير لو كا كيتسمى الكا ليميت. في هاد الكا كيكون ليليكترون اريف الكوليكتور بواحد لا فيتيس نول، سيتادير غيجيك هنا بواحد لا فيتيس نول هنايا. دونك هنا فاش غنعطيك دونك ليليكترون كيوصل بواحد لا فيتيس نول، سيتادير في او غتكون ايكال زيرو، داكوغ. دونك هذا il s'appelle لو كا ليميت، دونك كيتسمى لو كا ليميت. غادي نكتبها لكم هنايا، كنحاول ندير لو ماكسيموم في الكور. دونك كيتسمى لو كا ليميت. هاد الكا ليميت شنو كيوقع فيه؟ دونك كا غنكتبها لكم سي كا و الالكترون au collecteur avec une vitesse nulle. VE égale 0. دونك في العلاقة شنو غيولي عندي؟ دونك شنو غيولي عندنا في العلاقة؟
شاش ولا عندنا الا مشات لينيرجي سينيتيك؟ شاش بقى عندك؟ اش بقى عندك؟ او ايغال اشنو داكوغ اللي اش غتساوي؟ اللي غتساوي لك دبل تي بلس او سي ياك. دونك هادي غتمشي للزيرو. الوغ اش غتبقى عندك؟ غتساوي لك اش نيو اس. فوالا دونك ندوزو دابا لو كا d'inversion de polarité اللي كيتسمى لو بوتونسيال داري في زيرو. داكوغ دونك غندوزو لهاد الكا كيتسمى لو كا d'inversion de polarité, c'est-à-dire كنانفيرسيو لا بولاريتي. داكوغ كنانفيرسيو لا بولاريتي. alors deuxième cas il s'appelle cas d'inversion de polarité. Cas d'inversion de polarité. Potentiel d'arrêt تسمى لو بوتونسيال. هذا ديما كتلقاو كيقول لك حسب لي داك لو بوتونسيال داخل. في التمارين غادي تشوفونا باللي غادي نلقاو. داكوغ بوتونسيال داخل. دونك هاد الكا هذا نشرحو لكم شنو هو. دونك سي on inverse la polarité on repose les électrons et ils seront arrêtés si donc هذيك un demi m v e au carré اش كيساوي؟ سي كيساوي موان او فوا في زيرو. دونك باش هادوك لي زالكترون يوقفوا داكوغ فخاص يكون عندي واحد القضيه هي ان خاص الان دومي ام في او كاري تكون كتساوي ناقص او فوا في زيرو. افيك هاد في زيرو هادي كتسمى لو بوتونسيال داخل. داكوغ افيك في زيرو كتسمى اشنو؟ كتسمى لو بوتونسيال داخل. دونك افيك في زيرو افيك في زيرو كنسميوه بوتونسيال داخل. دابا لا كيسيون شنو هي اللي غطرح لكم على دماغك؟ هي كيفاش نديتيرميني هاد لو بوتونسيال داخل، كيفاش نحسب هاد لو بوتونسيال داخل. داكوغ دونك لا كيسيون اللي غادي تخرج لك من طيح لك على دماغك هي كيفاش نحسب هاد لو بوتونسيال داخل. دونك باش نشرح لك بعدا شنو هي هاد الكا دانفيرسيون. دونك هذيك البلاك هي هادي ياك، هذيك هي البلاك ها هي. دونك راه كنحاول نرسم واحد السيركوي الكتريك. داكوغ هنا عندنا واحد الامبيرمتر، هنا عندنا واحد الجينيراتور. داكوغ ها هو. دونك حاول ترسم جينيراتور. فنورمالمون لي غايون كيجيو بحال هكا ياك. دونك في الكا العادي لي زيليكترون خاصهم يمشيو بحال هكا ياك. ملي كانفيرسيو شنو كيوقع؟ هاد الالكترون كيمشي في لو سونس اوبوزي. دونك ما كيمشيش هكا، الالكترون كيولي غادي هكا. واش فهمتوا هاد الكا؟ هذا هو الكا دانفيرسيون دو بولاريتي. صافي. دونك راه في التمارين غادي نحاول نرسم لكم هادشي مقادين، حيت التمارين غنخدمهم في الطابلو ما غاديش تخدمهم معاكم هكا ياك. صافي يلا ديتيرميني في زيرو. لا كيسيون هي شنو هي؟ ديتيرمينيو في زيرو. ديتيرميني
V0. Donc déterminer V0. Alors, d'après l'équation اللي جبدنا، شوف معايا الله يرضي عليك، ها هي فينا هي فينا هي فينا هي فينا هي هي هادي، سي لاكواسيون 5. فوالا هي هاد ليكواسيون هادي غنسميها 5. دونك دابخي ليكواسيون 5 شنو عندي؟ D'après l'équation 5, on donc les h nu égale h nu s, d'accord, plus EU avec le potentiel. في هاد الحالة غادي ناخدو هو البوتنسيال دار، داكوغ، يعني غادي نعتبر راسي خدام في الكا دانفيرسيون. سي كلير، سيتادير بيان دونك شنو عندك؟ غتولي عندك بلي اش نو ايكال اش نو اس بلس او زيرو. يلا ديتيرميني ليا من هنا في زيرو. فوالا ها هي في زيرو. هادشي اللي في فوتو الكتريك والله الا ساهله، هو اللي في كونط، داكوغ، ها ماشي شي حاجه اللي صعيبه. دونك تبقى عندك اش سور او فاكتور نو موان نو اس اللي غتساوي لك موان اش سي سور او فاكتور 1 سور lambda moins 1 sur lambda s. Voilà l'expression de le potentiel seuil. D'accord? Donc d'abord, nous allons représenter tension seuil en fonction de nu, d'accord? Donc nous allons tracer V en fonction de nu. Yalla. Donc la question d'abord est tracer donc tracer V0 en fonction de nu. C'est clair? يلا دونك نحاولوا نطراسيوها. الوغ الا لاحظتوا معانا غناخذ بعدا ليكسبريسيون نكتب في زيرو اون فونكسيون دو نو، داكوغ. دونك شنو عندك هنايا؟ يلا ندير لك حل. اون دونك كناخذها اون فالور ابسولو صافي. اون V0 de nu égale. Donc شنو غتلاحظوا؟ صافي كناخدوها اون فالور ابسولو هادي، داكوغ، كنحاولوا ناخدوها اون فالور ابسولو. لقيناها هي شنو؟ هي موان h sur e facteur nu moins nu s. دونك الا خدينا هادي اون فالور ابسولو ونشرنا فغتكون عندي ليكواسيون دون دغوات، ياك؟ يعني الا جيت نغوبريزونتي يلا لا ريبريزونطاسيون فوالا. دونك هنا عندنا دونك خدوها اون فالور ابسولو صافي. دونك كناخدوها اون فالور ابسولو، داكوغ.
Donc ناخذ V0, c'est V0 en valeur absolue en fonction d'une. مفهوم؟ C'est-à-dire هذه غناخذ V0 en valeur absolue. Donc la valeur absolue de V0 اش تعطيك؟ اش تعطيك هي H sur E ياك facteur nu moins nu S. Donc il a développé ça fait. Donc c'est l'équation d'une droite, d'accord. Donc c'est l'équation d'une droite. La pente ديالها شنو هي؟ راه هي H sur E. Donc هذه شنو هي la pente ديال هذيك la droite. Donc هذه c'est la pente. ها هي la pente de droite, d'accord. Donc بالنسبة للتراساج نكون بحال هكا شوية. دونك نكمل هنا. فوالا شكون نديرها بحال هكا. دونك نطلع هكا من هنا. Voilà. C'est la pente H sur la valeur absolue de E. D'accord. وهذه donc là نشرح هنا غتكون عندك moins H sur E fois nu S. Donc c'est l'abscisse à l'origine. هذه كتكون هي WT. Le travail d'accord. Donc WT كنقدروا نسميوه حتى لو travail d'extraction. D'accord. WT كنقدروا نسميوه حتى لو travail d'extraction. Alors هذا لو travail كيكاركتيريزي شاك ميتال. حيتاش مثلا الا كنت خدام بلو زنك ماشي هي خدام بالفير، ماشي هي خدام بالالومنيوم، داكوغ. شاك ميتال وعنده واحد لو طرافاي ديكستراكسيون. الوغ نتمنى من الله تكونوا فهمتوا لي في فوتو الكتريك. غادي نمشيو نديرو لي في كونطون، غادي نديرو التمارين ديال بلانك، لوا دوين، لوا دو ستيفان وهذاك التخربيق كامل، ولي في فوتو الكتريك بلوس لي في كونطون، وغادي ندخلو ليكواسيون دو شرودينغر، داكوغ. وغادي نعاود ناكد على واحد النقطه، راه البروغرام انا كنتحمل كامل مسؤوليتي، داكوغ. الا ما كملش راه سكريني وبارطاجيو في الجروب، قولوا راه دا لينا فلوسنا ولا شي حاجه بحال هكا، داكوغ. يلا بون كوراج، الله يوفق، نتلاقاو في الفيديو الجاي.